السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هقولك حاجة مهمة هتساعدك في الديكتيشن في الإملة بتاعة الطفل، وانت بتمليه كده هيفتكرها وان شاء الله مش هيغلط تاني. ركزي كده معايا. بقولك ايه بقى؟ English words never end with letter V. يعني مفيش أي كلمة في الإنجليش بتنتهي بالحرف اللي هو V. يعني ايه؟ طب أنا لو سمعت آخر الكلمة write it VE، نكتبها VE. نكتبها ازاي؟ في اي. طيب ازاي؟ تعالوا كده نجرب في الكلمات اللي انا هقولك عليها دي. live، ده اخر ساوند انا سمعته ولكن هكتبه في اي. live. كلمة كمان love، love برضو سمعت اخر ساوند وكتبته في اي. كلمة drive، drive. وكمان كلمة olive، olive. وكمان كلمة curve، curve، curve. وكمان كلمة stove، stove، stove. cave، cave. wave، wave. يبقى انا كده هبدأ دايما هقولك تريكس كده هتساعدك في الديكتيشن، سهل عليكم الموضوع قوي قوي قوي. ان هو لو سمعت اخر الكلمة هنكتبها في اي. اوكي.